السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نهار جديد وفيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أتم الصحة والعافية. وبلا ما نطول عليكم ندوزو ديريكت للفيديو. والفيديو ديال اليوم مختلف على باقي الفيديوهات. المهم ربما حطيت وصفات، ولكن الوصفه ديال اليوم البنات زوينه بزاف. هذا هو الانتيبيوتيك ديالنا اللي غنعتمدوه هذا العام. ما كاينش من غيره، ما نمشيوش جيت السبيطارات ولا لا فارماسي. هذا هو الانتيبيوتيك البنات. هنا عندي كما كتشوفوا واحد الكميه ديال الثومه اللي انا قشرتها. الثومه الحمراء، الثومه الحمراء زوينه بزاف وعندها فوائد، يعني بلا ما نذكر لكم لاش كتليق. يعني راه كلشي كاين، كلشي كيعرف، يعني راه جوجل فيه كلشي. تكتبي الثومه غتقري عليه غتلقاي كل